قال لي شطوله وين مالك بعثه الحمد لله تمام اوكي على فاينتي وبتي الحمد لله رب العالمين سيدي وش يا خير اولاد حبيبي العزيز وش حالك سيدي ودك ولا ثانية ودوني والله وش حالك سيدي ان شاء الله تمام انتي يا الله هلا والله السلام عليكم وش حالك ان شاء الله زين هلا بيك وش احوالك الحمد لله ان شاء الله زين الله يعطيك الصحه والعافيه سو سمو نحن في الميدان معقول واحده كل ما اربع حبيبي حبيبي لا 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 حبيبي يا ابو محمد وش احوالك عزيزي ان شاء الله زين الله والله كل شيء تمام الحمد لله رب العالمين هلا او هلا يا سلام اي الله وش اخبارك عزيزي؟ الحمد لله ان شاء الله وش اخبارك؟ حبيبي والله وش احوالك؟ نحمد الله الحمد لله رب العالمين هلا والله وش اخبارك عزيزي؟ هلا والله وش احوالك؟ زمان ما شفناك الله يخليكم ان شاء الله والله انتونا في القلب والله محطوطين في القلب ان شاء الله ما ننساكم ولا ننسى اهل الميدان الميادين والله واياكم ان شاء الله انا في الميدان على طول ان شاء الله انا في السجن حجي مجيد وفي خارج السجن حجي مجيد لن اتغير ابدا عهدا قالوا في العالم